Good morning break 2. كنا واقفين في المدرسة عند unit 13. النهارده إن شاء الله هنكمل unit 15. Okay. Let's start. هنتكلم النهارده unit 15 على our earth عن كوكبنا كوكب الأرض. Okay. We are going to talk about two of the most dangerous problems on earth. ألا وهما global warming and desertification. هنتكلم النهارده عن ظاهرتين خطيرتين جدا اللي هما الجلوبال وارمنج، اوكي، اللي هو ظاهره الاحتباس الحراري، والديزرتيفيكيشن التصحر. وهنبدا ان شاء الله بالجلوبال وارمنج، اوكي. This week Mr. محسن, a science teacher, explains global warming to us. هذا الاسبوع مستر محسن مدرس العلوم سيشرح لنا ظاهره الاحتباس الحراري. The atmosphere is the air around the earth. الغلاف الجوي هو الهواء حول كوكب الأرض. This contains different gases. وده طبعا بيحتوي على غازات مختلفة. One of these is carbon dioxide. واحد من الغازات دي طبعا غاز ثاني أكسيد الكربون. Although it's a natural gas, it can be also caused by pollution. على الرغم إن هو غاز طبيعي إلا ممكن إن هو يتسبب بواسطة التلوث. Pollution from cars and factories produces extra carbon dioxide. التلوث طبعا من السيارات والمصانع بينتج المزيد من غاز ثاني أكسيد الكربون. This is a problem. ودي في حد ذاتها طبعا مشكلة. If there is too much carbon dioxide in the atmosphere, the temperature on Earth will increase. لو يوجد طبعا المزيد من غاز ثاني أكسيد الكربون في الغلاف الجوي، درجة الحرارة طبعا على الأرض ستزداد. This is called global warming. وده طبعا بيسمى ظاهرة الاحتباس الحراري. If the Earth gets hotter, the ice in the Arctic and Antarctica will melt more quickly. لو الأرض بتزداد سخونة، الثلج طبعا في القارة القطبية الشمالية والجنوبية سيذوب بسرعة كثيرة جدا. The sea will get higher and this will cause floods. وكمان البحر ممكن منسوبه يبقى عالي جدا ويسبب floods فيضانات. Dry places will become deserts. والأماكن الجافة هتبقى جافة أكتر، بمعنى ممكن إن هي تصبح صحاري. If these places become deserts, crops will not be able to grow. ولو الأماكن دي بقت صحراء، المحاصيل لن تكون قادرة على النمو. If we don't have crops for food, it will become very difficult for us to live. ولو طبعا ما عندناش محاصيل من أجل الطعام، هيكون من الصعب جدا أو يصبح من الصعب جدا إن إحنا نعيش. So what can we do about the problem? لذلك ممكن نعمل ايه بسبب المشكلة دي أو تجاه المشكلة دي؟ First, we need to plant more trees because these breathe in carbon dioxide. أولاً عشان نحل المشكلة دي محتاجين إن احنا نزرع المزيد من الأشجار، لأن طبعاً الأشجار دي بتستنشق ثاني أكسيد الكربون. We are cutting down too many trees. وإحنا طبعاً بنقطع الكثير من الأشجار. We also need to find fuels that cause less pollution. لذلك محتاجين ايضا ان احنا نجد فيولز وقود اللي بيسبب تلوث اقل. اوكي، دي صوره طبعا بتوضح كده. اول حاجه من فوق خالص بيقول لي the atmosphere contains gases, for example carbon dioxide. الغلاف الجوي بيحتوي طبعا على غازات، على سبيل المثال كربون دايوكسيد اللي هو غاز ثاني اكسيد الكربون. تحت كمان بيقول لي you produce carbon dioxide when you burn fuels. احنا طبعا بننتج غاز ثاني اكسيد الكربون لما بنحرق الفيولز اللي هو الوقود. Pollution comes from factories, cars, etc. كمان التلوث بياتي من المصانع والسيارات الى اخره. Trees are good for the environment because they breathe in carbon dioxide. كمان الاشجار مفيده جدا للبيئه لانها بتستنشق غاز ثاني اكسيد الكربون. ودلوقتي طبعا هننتقل ل one of the most dangerous problems on earth، يعني واحدة من أكثر المشاكل الخطيرة على الأرض، وهي الديزرتيفيكيشن اللي هي مشكلة التصحر. Plants and trees are good for farmers. طبعا النباتات والأشجار مفيدة جدا للفلاحين. Their roots help to keep water in the soil. طبعا الجذور بتاعت النباتات والأشجار دي بتساعد في حفاظ الماء في التربة. So what happens if we do not have trees or plants? لذلك ماذا يحدث لو ما عندناش أشجار كتير أو نباتات؟ If we
we cut down the plants and trees, for example, to build houses or to keep animals, the soil will become drier. لو طبعا قطعنا المزيد من النباتات والاشجار على سبيل المثال لبناء المنازل او لتربيه الحيوانات، التربه ستخصب وتصبح جافه اكثر. Wind and rain can carry the soil away. وكمان الرياح والمطر ممكن يحملوا التربه والطمي بعيدا. If this continues for a long time, desertification happens. وده لو استمر لفتره طويله التصحر بيحدث. This means that the area becomes a desert. وده بيعني ان المنطقه ستصبح صحراء. About 16% of the world's people live with the problem of desertification. حوالي 16% من الناس في العالم بيعيشوا مع مشكله التصحر. To help stop it, عشان نساعد في توقف التصحر, farmers around the world are planting more trees in dry areas. المزارعين او الفلاحين حول العالم بيزرعوا المزيد من الاشجار في الاماكن او المناطق الجافه. In the Luxor area, farmers are helping to stop desertification by growing plants called jatropha. في منطقة الأقصر المزارعين بيساعدوا طبعا بتوقف أو عن طريق توقف التصحر عن طريق زراعة النباتات تسمى نباتات الجاتروفا. These plants have big green leaves and they can grow in very dry soil. والنباتات دي ليها طبعا أوراق شجر، أوراق كبيرة خضراء and they can grow in very dry soil وتستطيع أن هي كمان تنمو في المناطق الجافة أو التربة الجافة. They are very easy to grow وسهل جدا ان هم يزرعوا او ان هم ينمو. If a piece of a plant is cut off and put into the soil, a new plant grows. لو قطعة بس كده من النبات ده كده وقعت وغرست مرة أخرى في التربة سينمو نبات جديد. آخر حاجة في موضوع التصحر, the seeds of the plants contain iron. البذور بتاعت النباتات دي نباتات الجاتروفا بتحتوي على oil زيت. It can be caused as a fuel which causes less pollution than petrol. وده طبعا الزيت ده ممكن يستخدم كوقود اللي بيسبب طبعا تلوث اقل من البنزين. In this way, the jatropha plant protects the environment as well as the soil. بالطريقة دي نبات الجاتروفا بيحمي البيئة تماما مثل التربة. يلا بينا كده نشوف مع بعضينا الفوكابيولري المهم عندنا في الدرس ده. اوكي؟ atmosphere الغلاف الجوي. explain يشرح. carbon dioxide غاز ثاني اكسيد الكربون. petrol بنزين. global warming الاحتباس الحراري. desertification التصحر. أنتاركتيكا القارة القطبية الجنوبية. recycle يعيد تصنيع أو تدوير. cause يسبب أو سبب. heat يسخن أو حرارة. breathe يتنفس. نقول breathe in يعني يستنشق. anymore بعد الآن. for example على سبيل المثال environment البيئة. temperature درجة الحرارة. increase يزداد وطبعا عكسها decrease يقل. disaster كارثة. اوكي. floods فيضانات. gases غازات. windy عاصف. fuel وقود. leaf ورقة شجر. arctic القطب الشمالي. seeds بذور. diagram رسم توضيحي. energy الطاقة. plant يزرع. rainforest غابة استوائية. danger خطر. quantities كميات. natural طبيعي. reason سبب. melt يذوب. protect يحمي. crops محاصيل. happen يحدث.
factory factory مصنع. usual usual معتاد وعكسها طبعا unusual غير معتاد. extra extra إضافي أو زائد. roots جذور. earth الأرض أو كوكب الأرض. save يوفر عكسها طبعا waste يهدر. pollution تلوث وفرق ما بينها طبعا وما بين population. percent في المئة. percent في المئة. contain يحتوي على. produce ينتج. soil تربة أو تيجي كمان بمعنى طم. جاتروفا شجيرة أمريكية أو نبات الجاتروفا. growth نمو. condensation التكثف. oil زيت. اوكي طيب نشوف كده مع بعض important expressions. on the earth على الأرض. at the end of في نهاية. move to ينتقل إلى. go out يخرج. stay inside يظل بالداخل. because of بسبب. بيجي طبعا بعدها يا noun يا إما verb ing. get higher يرتفع. get hotter يزداد سخونة. get a new job يحصل على وظيفة جديدة. two-thirds ثلثين. carry the soil away يحمل التربة بعيدة. in this way بهذه الطريقة. as well as بالإضافة إلى أو تماما مثل. put into يغرس أو يضع فيه. a piece of قطعة من. اوكي طيب يلا بينا ننتقل كده النهارده عن language functions. اوكي النهارده هنتكلم عن talking about quantities تحدث عن الكميات. لما اجي مثلا بتحدث عن كميه معينه بقول اول حاجه about 1/6 of حوالي سدس. about هنا بمعنى حوالي 1 او 2 or 3 وهكذا. هجيب بعدها عدد ترتيبي. 1 مثلا 1/6 of سدس. 1/5 of خمس. 1/4 of ربع وهكذا. about 1/6 of. for example about 1/6 of the energy we use heats water. حوالي سدس الطاقة اللي بنستخدمها بتسخين الماء. الحاجة الثانية ممكن أقول more أو less than half أكثر من نصف أو أقل من نصف. the energy مثلا is saved. ممكن أقول more than half the energy is saved أكثر من نصف الطاقة بيوفر. ممكن أقول less than half the energy is saved أقل من نصف الطاقة بيوفر. ممكن أقول حاجة تانية about 2% of حوالي 2% من كذا. ممكن أقول about 3% of. ممكن أقول مثلا about 4%. أوكي وهكذا. about 2% of the earth has rainforests. على سبيل المثال أقول حوالي 2% من الأرض فيها غابات استوائية. 2/3 of ممكن أقول مثلا ثلثين يعني تلتين. of our rainforests aren't there anymore يعني حوالي تلتين أو تلتين من الغابات الاستوائية ليست موجودة الآن. 2/3 of ثلثين من. the total number of العدد الإجمالي أو العدد الكلي لكذا. مثلا لما اقول the total number of the students is 16 يعني العدد الكلي او الاجمالي للطلاب بيكون 16. يبقى في عندي كده تحدث عن الكميات حوالي 5 ways 5 طرق. اول حاجه قلنا about 1/6 of يعني حوالي سدس. ممكن يخيرها لي مثلا يجيبها لي مثلا عليا تشوز يقول لي مثلا about 1 مثلا 6 or مثلا 16 or 60 or 6 th كده عدد ترتيبي. يبقى عندي about 1/6 of. في عندي طريقة تانية more than half أو less than half أكثر من النصف أو أقل من النصف. يكون about 2% of حوالي 2% أو وهكذا. يعني 2/3 of ثلثي
the total number of العدد الكلي او الاجمالي ليه. اوكي؟ طيب يلا بينا ننتقل بقى للجرامر بتاع اليونت ده. عندنا ايه في الجرامر؟ في عندي حاجه اسمها the first conditional. the first conditional الحاله الشرطيه الاولى. اوكي؟ والحاله الشرطيه الاولى بتتكون من ايه؟ اول حاجه بتتكون من عندي ببدا باف اذا او لو بلس subject بجيب بعدها الفاعل بتاعي بلس present simple بجيب بعدها زمن المضارع البسيط كوما في النص طبعا subject plus will or want plus infinitive. يعني بجيب اف في الاول هتربط لي جملتين تمام، بعدها مضارع بسيط، والناحيه الثانيه مستقبل بسيط اللي هو will or want plus infinitive. طيب البريزنت سيمبل ده بيتكون من ايه يا مستر؟ ركز كده معايا. بيجي طبعا البريزنت سيمبل ممكن دي اشكال مختلفه ليه. ممكن الاقي مثلا verb to be في البريزنت، ممكن الاقي am is are ده كده present simple مضارع بسيط فليكن. ممكن الاقي مثلا verb plus s es ies وده طبعا مع he وشي وit singular noun. ممكن الاقي شكل تاني مثلا infinitive او الverb في الانفينيتيف في المصدر مع I we you they plural noun او اسم جمع. ممكن الاقي طب في النفي ممكن الاقي don't or doesn't plus infinitive. طبعا don't plus infinitive مع I we you they plural noun. اما doesn't plus infinitive مع طبعا مع he she it or singular noun. دي اشكال البريزنت simple. يبقى if ممكن الاقي بعدها am is are subject am is are او verb plus s او verb infinitive، او الاقي don't or doesn't plus infinitive، والناحيه الثانيه من الجمله بلاقي will او won't plus infinitive. طيب نشوف مثلا كده معايا. اول حاجه هو الاستخدام بتاع الحاله الشرطيه الاولى بستخدمها ليه؟ يقول لي we use the first conditional to talk about something that we think will probably happen in the future. يعني بستخدم الحاله الشرطيه الاولى علشان اتكلم او اتحدث عن شيء نعتقد انه سيحدث او في امكانيه حدوث ليه في المستقبل. اوكي؟ طيب for example لما اقول مثلا if Ali studies hard he will pass his test. لو علي يذاكر بجد سوف يجتاز امتحان او اختبار. هنا بعد اف على طول في عندي subject علي طبعا ده اسم مفرد، قلت بعديه ما قلتش study or studied، قلت studies present simple مضارع بسيط. الناحيه الثانيه طبعا قلت well plus infinitive will pass سوف يجتاز. يبقى if علي studies hard he will pass his test. Number 2 if Mona is quick لو منى تكون سريعة she will catch the bus سوف تلحق الأتوبيس. هنا طبعا بعد if في جبت بعدها subject plus verb to be اللي هو is بيتصرف طبعا مع منى اسم مفرد، والناحية الثانية طبعا will plus infinitive مستقبل بسيط. Number 3 if it is windy tomorrow they want to go to the beach. لو الجو يبقى عاصف غدا هم مش هيروحوا الشاطئ. يبقى في عندي if it is verb to be متصرف مع it، والناحية الثانية طبعا want plus infinitive. طيب number 4 if he doesn't get up early لو لا يستيقظ مبكرا he will miss the bus سوف يفوت الأتوبيس. هنا بقى فين present simple في النفي. قلت هنا he طبعا عندي يا اما don't يا اما doesn't في present simple، صرفتها طبعا مع he قلت doesn't plus infinitive، والناحيه الثانيه will plus infinitive. Number 5 لما جه طبعا على هي question سؤال في الحاله الشرطيه الاولى ببدا well plus subject plus infinitive واكمل الجمله if طبعا في النص واجيب بعدها present simple. هنا بقى المثال ده قلت will you see will فاعل مصدر will you see the Eiffel Tower if you visit Paris. يعني هل سترى برج ايفل لو تزور باريس. يبقى will plus subject plus infinitive وعندي بعد if طبعا present simple. Okay. When the if clause starts a sentence you always add a comma. However you can put the if clause at the end of a sentence you do not need a comma. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لما if بتيجي في الاول طبعا اول حرف بيبقى كابيتال ببدا احط دايما لازم كوما في نص الجمله. انما مثلا لو انا جبت اف في النص زي المثال اللي هيجي ده مش هضطر ان انا احط كوما في النص. For example لما اقول مثلا Mona will catch the bus if she is quick. هنا اف في النص ما اضطريتش ان انا احط كوما. اوكي؟ طيب يلا بينا كده خدنا النهارده كده اتكلمنا عن two the most dangerous problems on earth. اتكلمنا عن مشكلتين مهمين جدا اوكي خطيرين اللي هم مشكله الاحتباس الحراري والتصحر
واتكلمنا عن talking about quantities تحدث عن الكميات، واتكلمنا عن the first conditional الحالة الشرطية الأولى. طيب يلا بينا بقى function this نوظف الدرس ده معانا. اوكي؟ أول حاجة بيقول لي choose the correct answer from A, B, C or D. اوكي؟ Number 1 pollution comes from cars and التلوث بيأتي من السيارات وإيه تاني؟ crops, gases, factories or plants. ها؟ أكيد طبعا من الcars and factories من السيارات والمصانع. Number 2 desertification is that space by which land becomes a desert. يعني التصحر ده عبارة عن process يعني عملية بواسطتها طبعا الأرض بتبقى صحراء. Number 3 space are things that can burn أشياء ممكن تحترق اللي هو إيه طبعا؟ fuels اللي هو الوقود. 4 can you space what you want هل يمكنك أن يا ترى إيه ما تريد؟ explain أن تشرح ما تريد. Number 5 you space a prize if you get high marks. هنا عندي if طبعا في النص وجبت بعدها get مصدر طبعا مع you، يبقى الناحية التانية أنا محتاج well plus infinitive يا إما well يا want. هنا عندي مين؟ well when. You will win a prize سوف تفوز بجائزة if you get high marks. Number 6 where will you go if you space a holiday. هنا في عندي على هيئة question where well plus subject plus infinitive، وقلنا بعد if طبعا بيجي present simple مضارع بسيط. طيب هنا المضارع البسيط مع you محتاجة مصدر اللي هي have. Number 7 you space fat if you don't practice exercises. هنا طبعا عندي if في النص اهي بعدها don't والمصدر، يبقى اكيد قبلها الناحيه الثانيه يا اما will يا want. طبعا عندي الاثنين will be و want be الاثنين صحيحين في الجرامر، ولكن المعنى هنا بيقول لي ايه؟ هتبقى ولا مش هتبقى fat if you don't practice exercises. هنا طبعا you will be fat if you don't practice exercise هتكون سمين لو ما اتدربتش كتير. اوكي؟ 8 carbon dioxide is a space that trees breathe in. يا ترى ده ثاني اكسيد الكربون ده عباره عن ايه اللي الاشجار بتستنشقه؟ عباره عن طبعا gas. اوكي. Number 9 with global warming بعمليه او ظاهره الاحتباس الحراري اللي dry places will become. يا ترى الاراضي او الاماكن الجافه دي ستصبح ايه؟ ترى wetter, drier, higher or lower. اكيد طبعا هتبقى اجف. dry. Carbon dioxide is a or an space gas. طيب غاز ثاني اكسيد الكربون ده غاز ايه قلنا قبل كده؟ natural gas غاز طبيعي. 11 space down trees isn't good for the environment. اسمها ايه down؟ قلنا cutting down. cut down يقطع. تقطيع الاشجار ليس مفيدا للبيئة. 12 space is very high in some African countries. ايه هو اللي بيبقى مرتفع جدا في بعض البلاد الافريقيه؟ اكيد طبعا اللي هي temperature درجه الحراره. 13 if it rains heavily tomorrow لو تمطر بغزاره غدا I space go out. طيب هنا عندي if طبعا وده present simple مع verb plus s. الناحيه الثانيه محتاج طبعا يا اما will يا اما want عشان يبقى الحاله الشرطيه الاولى. طب انا عندي الاثنين. طيب لو تمطر بغزاره نشوف المعنى بقى. لو تمطر بغزاره غدا يا ترى هخرج ولا مش هخرج؟ اكيد طبعا won't go. يبقى هنا بيلعب على المعنى. 14 if these places space deserts crops will not be able to grow. لو الاماكن ايه يا ترى؟ في عندي if في بعدها plural noun اسم جمع قلنا بياخد infinitive من غير اضافات. اوكي؟ if these places become deserts crops will not be able to grow. لو الاماكن دي اصبحت او تصبح صحراء او صحاري المحاصيل لن تكون قادره على النمو. 15 طارق will طبعا قلنا بعد will be infinitive will be cold if he goes out without his jacket. 16 where will you go if you space holiday. a holiday طبعا قلنا if بعدها مع you تيجي infinitive will if you have a holiday. 17 if you space to Paris you will see the Eiffel Tower.
طبعا انا عندي if وبعدها طبعا you طبعا بتحتاج بعدها مصدر في البريزنت سيمبل في مضارع بسيط عشان الناحيه الثانيه في will plus infinitive. يبقى if you go to Paris, if you go to Paris you will see the Eiffel Tower. present simple الناحيه الثانيه will ومصدر. 18 if he space have a ticket he won't go into the cinema. طبعا عندي الناحيه الثانيه هنا في الجمله في want plus infinitive يعني want والمصدر، والناحيه الثانيه طبعا بعد if مع he هصرف يا ترى مين doesn't والمصدر. if he doesn't have a ticket he won't go into the cinema. 19 space you come if he invites you. طبعا عندي هنا if في نص الجمله وبعدها present simple verb plus s مع he، يبقى انا هنا هسال well plus subject plus infinitive. okay. number 20 what space if you get up late. هنا في طبعا if plus you plus get مصدر if وبعدها present simple، يبقى انا محتاج هنا على هيئه سؤال طبعا محتاج well plus subject plus infinitive عشان ده سؤال. well plus subject plus infinitive. will what will you do if you get up late. ماذا سوف تفعل لو تستيقظ متأخرا. 21 you can space energy if you have a 3-minute shower. you can space energy if you have a 3-minute shower. you can waste or miss or lose or save. تقدر طبعا ان انت توفر الطاقه لو تاخذ شاور لمده 3 دقائق. save energy. 22 space is a process in which land becomes a desert. ايه هو العمليه اللي بواسطتها الارض بتبقى صحراء اللي هي طبعا desertification اللي هو التصحر. 23 what space desertification sticks revises results causes. what causes desertification ما يسبب، يبقى في عندي الاجابه causes. what causes desertification. 24 about 70 space of the earth is water. عايز اقول لي حوالي 70% من الارض ماء. هنا طبعا about 70%. okay. number 25 the farmer doesn't like birds on that field because they all eat that space he has planted. يعني الفلاح ما بيحبش طبعا البيردز في الحقل بتاعه علشان هم بياكلوا كل السيدز he has planted، كل البذور اللي هو زرعها. 26 قال لي one space of the students don't recycle paper. يا ترى هنا قلنا زي ما قلنا اتكلم عن الكميات، قلت 1/6 of عدد ترتيبي طبعا. اوكي؟ طيب وكده خلصنا التشوز مع بعض، يلا بينا ننتقل للcorrect. اوكي؟ read and correct the underlined words. number 1 she not go to work if she is ill today. في عندي if طبعا في النص كده وبعدها present simple، يبقى انا محتاج well ولو في النفي want. اوكي؟ يبقى she won't go to work لن تذهب للعمل if she is ill today لو هي مريضة اليوم. number 2 if you turn off the fan لو تطفي المروحة you feel hot. طبعا عندي حالة شرطية أولى if plus present simple، الناحية الثانية will plus infinitive will feel سوف تشعر. number 3 global warming ما اسمهاش global warming. global warming is the increase of the temperature on the earth. 4 we should work hard to attack the environment, not to attack ولكن لكي نحمي، يجب أن نعمل بجد to protect the environment. 5 if the earth gets hotter لو الأرض تصبح أو تزداد أكثر سخونة the ice will flood quickly. the ice طبعا الثلج هيسيح أو يذوب بسرعة will melt. number 6 if you want to see the doctor you have to wait. لو تريد أن ترى الدكتور أو تزور الدكتور you have to wait، يجب أن تنتظر. 7 they want to go to the beach if it was windy in the afternoon. هنا طبعا في عندي if يا جماعة، والناحية الثانية في أول الجملة في want plus infinitive يعني مستقبل، إذا الناحية اللي بعد if على طول في present simple مضارع بسيط، وبصرف طبعا verb to be مع it is. 8 if you phone me tonight
we will talk about school. هنا طبعا عندي if يا جماعه والناحيه الثانيه will plus infinitive مستقبل يبقى بعد if هنا مضارع بسيط مع you verb infinitive من غير اضافات if you fall. 9 Hannah won't go to work if she feel ill tomorrow. هلا لن تذهب للعمل if she ينفع اقول هنا في ده في عندي if طبعا وقبلها الجمله اللي قبلها مستقبل won't go يبقى اذا مع she verb plus s if she feels ill tomorrow. 10 Jatropha plants have big green leaves. طبعا نباتات الجاتروفا فيها اوراق خضراء كبيره leaves not leaves. 11 5 students use cycled plastic bags. 5 طلاب عايزين بيستخدموا حقائب او شنط بلاستيكيه معاد تدويرها مره اخرى يبقى بدل cycle recycled معاد تدويرها او تصنيعها. 12 Jatropha plant produces the environment as well as the soil. طبعا نبات الجاتروفا بيحمي البيئه تماما مثل التربه او هو والتربه يبقى في عندي protects بيحمي. اوكي؟ طيب يلا بينا ننتقل بقى نحل تعالوا كده مع بعض. Complete the following dialogue. Saif and Mazen are talking about the importance of trees. سيف ومازن طبعا بيتكلموا عن أهمية الأشجار. Saif space do some people cut trees. Mazen to build houses, make furniture or keep animals. تو هنا يا جماعه بمعنى لكي نبني المنازل وصنع الاساس والتربيه الحيوانيه. طالما في تو لكي زيها زي because زي as اذا بسال why do some people cut trees؟ للناس او بعض الناس بيقطعوا اشجار قال لي علشان يبنوا منازل ويصنعوا اساس منزل او العفش بتاع المنزل او keep animals تربيه الحيوانيه. طيب number 2 say what are the bad space of cutting trees? Mazen, the soil well space drier. What are the bad effects? ما التأثيرات أو آثار السيئة لقطع الأشجار. وينفع كمان أقول what are the bad results؟ النتائج السيئة لقطع الأشجار. The soil well space drier. التربة will be or become سوف تصبح أو ستكون drier أكثر جفافا. Say, does this space that the area becomes a desert? Does this space that the area becomes a desert? Yes, for sorry. نعم للأسف. Does this mean? هل هذا يعني أن الأرض أو المنطقة ستصبح صحراء؟ نعم للأسف. طبعا آخر حاجة اللي هو مازن not safe. أوكي؟ وبكده يا جماعة يبقى احنا خلصنا يونت 15 مع بعض ونشوفكم إن شاء الله كده في اليونتس اللي جاية. وان شاء الله كده تذاكروا كلمات كويس وتراجعوا كده اول باول لغايه ما ربنا ان شاء الله يفك المحنه اللي احنا فيها. اوكي ثانك يو جود باي بريب 2.